اصعب حاجه تقدر تحس بها البنت هي ملي كتشوف البنات اللي في السن ديالها وصحاباتها كيزيدوا للقدام وكيقادوا حياتهم، وهي مازال واحله غير مع العكس، ما قادره تبدا حتى شي حاجه. هذا احساس صعيب كان كياكل في سناء كل نهار. هاد البنت في الدماغ ديالها عندها بزاف ديال الاحلام، ولكن ديما حابسها العجز وديك الكلمه ديال حتى الغدا. اليوم غنحكي لكم كيفاش حيدت هاد العجز وبدات بابسط طريقه ممكنه. السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. بقاي معايا حيت قصه سناء تقدر تفيقك حتى انت. سناء بنت عندها 24 عام، بحال كاع البنات كانت كتمنى تبدا المشروع ديالها على الانستغرام وتخدم في الطرز والخياطه حيت كتعجبها وتبدع فيها. صحاباتها ديما كيقولوا ليها تبارك الله عليك، يدك غزاله وخدمتك متقونه. كانت باغا حتى تقاد الصحه ديالها ودير الرياضه وتحس بلي النفسيه ديالها مرتاحه من التفكير الزايد. ولكن كان واحد المشكل كبير، كل صباح كانت كتفيق كتعاون في شقة الدار وتجلس شاده التليفون بالسوايع، كتدخل الانستغرام والتيك توك وتبدا تقلب في الفيديوهات وتبقى تشوف الناس كل وحده، هادي دارت مشروع، هادي تخرجات، هادي دارت حاجه زوينه في حياتها، وهي غير جالسه في الفراش ديالها وكتشوف. كتحس بواحد الضيق في قلبها، كانت كتقول مع راسها علاش انا عاكسه والناس تبارك الله غاديين وكيتطوروا، شنو ناقصني حتى انا؟ كل ما كتقول غدا نبدا كيبقاو يجيوها افكار في بالها كيعكزوها ويخوفوها. كيبقى يقول ليها العقل ديالها لا مازال ما عندي فلوس كافيه باش نشري هاد السلعه، لا البيت عندي مرون وما عنديش شي بلاصه زوينه يعني تكون فيها الاضاءه بحال هذوك اللي كنشوف في السوشيال ميديا، خاصني حتى نقادو عاد نقدر نركز. وكيقول ليها مازال ما واجداش، خاصني حتى نشري شي كاميرا اللي تكون غاليه باش نصور والفيديوهات يجيو زوينين. سناء كانت ديما طايحه في واحد الغلط كيديروه بزاف ديال البنات، اما ندير الحاجه كامله ومقاده من النهار الاول ولا بلاش. دازت عامين وسناء في نفس البلاصه كتاكل في راسها بالتاجيل والتانيب الضمير. واحد الليله كلشي كان ناعس والدار ساكته. سناء بقات شاده التليفون حتى 3 ديال الصباح وهي كدوز في التصاور القدام ديالها. واحد شويه وقفت عند واحد التصويره صورتها هادي عامين، شافت في وجهها في التصويره وشافت راسها دابا في المرايه وتصدمات، لقات باللي ضاعت ليها عامين من عمرها في والو، نفس الاعذار نفس الفراش ونفس العكس، حتى حاجه ما تبدلات من غير انها كبرات وضيعت وقتها والثقه لراسها. هنا سناء بكات من قلبها بحرقه، بكات حيت حسات باللي هي اللي كتظلم راسها بيديها ماشي الظروف. سدات التليفون وحطاتو بعيد عليها وقالت مع راسها صافي بركه، الفوقاش غنبقى كنتسنى الظروف تزيان، راه عمرها غادي تكون مقاده، خاصني نوض دابا. الصباح فاقت سناء وما دارتش داكشي اللي كديرو الناس العاديين وما عندناش الحرب، وما قالتش غادي ندير كلشي في نهار واحد حيت عارفه راسها غتعيا وتمل دغيا. دارت حاجه بسيطه بزاف وتفكرت واحد القاعده كتقول بداي باللي عندك وديري غير 10 دقائق في النهار. ناضت رتبات بيتها باللي كاين ومسحات واحد الطبيله قديمه كانت حاطاها في الكنت وجبدات الثوب والخيط والبرا عاديين ديال ماماها، وما تسناتش حتى تكون كاميرا غاليه وما تسناتش حتى يكون عندها راس المال كبير. دارت التليفون ديالها فوق الكاس باش يثبت وشعلات الكاميرا العاديه وصورات يديها وهي كتطرز اول وريضه بسيطه.
النهار الاول دارت 10 دقائق وحبسات، والنهار الثاني دارت ربع ساعه. سناء بدات كتحيد العجز خطوه بخطوه، واكتشفت باللي السر ماشي هو ديري جهد كبير في نهار واحد وتملي. السر هو داك شويه اللي كيدار كل نهار بالاستمراريه. حطيت اول فيديو قصير في السوشيال ميديا. الفيديو كان بسيط وفيه لقطات عاديه، ولكن الناس عجبتهم العفويه ديالها والصدق والخدمه ديال يديها. من بعد 6 شهور سناء ما بقاتش هي سناء القديمه. من ديك الطبيله القديمه وابسط الحاجات اللي عندها في الدار قدرت تجمع اول متابعين ديالها، وبداو كيجوها طلبات على الطرز، وبدات كتدخل فليسات بيديها. والاهم من هادشي كامل نفسيتها ارتاحت، حيت حيدات عليها الثقل ديال التماطل. علاش حكيت لكم اليوم قصه سناء؟ حيت قصه سناء تقدر تكون هي انا وهي انتي اللي كتسمعيني دابا. شحال من حاجه ماجلاها في حياتك حيت كتسناي الظروف تزيان، وشحال من عام ضاع منك حيت كتقولي حتى الغدا. اختي العزيزه، نصيحه من القلب باغي ليك الخير. الخوف من الغلط هو اللي كيجيب لنا العجز والملل. نوضي دابا في هاد الدقيقه، شوفي شنو الحلم اللي باغا توصلي ليه وديري اصغر خطوه ممكنه. الا كنتي باغا تقراي جبدي كتاب وقراي غير صفحه واحده. الا كنتي باغا ديري مشروع قيدي الافكار في ورقه وستيلو دابا. الا كنتي باغا تصلي وتقربي من الله نوضي توضاي وصلي غير 2 ركعات دابا. قصه سناء وبغيتي بحال هاد الفيديوهات يونسوك ويحفزوك ديما، اشتركي في القناه وخلي لي لايك باش تكبر العائله ديالنا. وما تسناي حتى حاجه تبدل بوحدها، نوضي ديري ديك الخطوه دابا وتوكلي على الله. خليت لكم الراحه، نلقاكم فيديو الجاي ان شاء الله.